السلام عليكم، شراكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير، تكونوا كامل لاباس. جيتكم une nouvelle vidéo. La vidéo تاع اليوم راح تكون متنوعه، فيها une petite routine ma journée كي نكون خدامه، en plus جولة في محل فتح جديد. بسم الله، نبداو notre vidéo. كما كنتو تشوفوا هنايا، كنت لحقت بكري، قلت pourquoi pas نصور لكم هذا المنظر اللي بزاف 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 انا عجبني. سبحان الله، سبحان الخالق، كمية جمال لا توصف. خليكم تشوفوها ونعاونوا لكم. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me? Why am I looking at you? I've enjoyed the years I've wasted, but the time has come to face the fact that none of what I see is true. So I'm gonna stop looking at you. Oh, I'm gonna stop looking at you. Oh. وهنايا استقهويت كيما كل يوم، قهوة كحلة وشوية des gâteaux. وهنا وريت لكم ال vernis ديالي، كنت درتو صباح، ما كانيش الوقت، alors درتو في ال bureau. Après خدمت، كملت، من بعد على 12 فطرت، شريت فطور، عاودت وليت للبيرو كليتو. ومن الفطور bien sûr كليت حاجة حلوه، كليت هاد التشيز كيك ولا une mousse ولا ما باليش، puisque هما كاتبين cheesecake mais ما فيش هذاك le biscuit، mais مخدوم ب les fromages et tout، وال framboise، بزاف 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 بنين. Après ما كملت الخدمه، العشية ديتكم درت لكم دوره في supérette الاسره. كانت فتحت étage فوق l'étage اللي كان عندها ودارت فيه الماعن et tout. حبيت نوري لكم، ندير لكم جولة اللي هم قاعدين في الدار. Alors واش فيه؟ Juste تدخلوا، كاين côté droit اللي هو normalement فيه cosmétique et tout، ما صورته لكمش. ومن بعد le côté gauche هنايا كاين ماعن، les robots، كلش واش تقدروا تلقاو. صح espace صغير كلش، بصح investi اوه كيما يلزم. كيما كنتو تشوفوا هنايا des services à café، des services à table، كاين des carafes، les assiettes، عفايس صغار هادوك. نخليكم تشوفوا ومن بعد نعاود نولي ليكم. تاعنا تخلص هنا، ان شاء الله تكون عجبتكم، واذا عجبتكم ما تنساوش j'aime، commentaire واشتراك اذا عجبكم محتوى القناه. نتلاقاو في une autre vidéo. تهلاو في روحتيكم، نحبكم بزاف.